لم تزل قضية محاولة تسريب مواضيع أجوبة امتحان شهادة التعليم المتوسط بولاية المغير قضية الحال. القضية تورط فيها عديد الأشخاص، لعل أبرزهم نائب برلماني عن حزب العتيد تم إيداعه الحبس المؤقت. ليطرح السؤال: كيف تم حبس نائب برلماني دون المرور على إجراءات رفع الحصانة؟ في حالة ما إذا تم إلقاء والقبض على المعني وهو متلبس بهذه الجريمة كما وقع بالنسبة لهذا النائب حسب البيان الصادر عن نيابة الجمهورية على مستوى المحكمة المختصة إقليميا. البنود القانونية تخول للعدالة إيداع أصحاب الحصانة في حال ضبط المتهم متلبس، هو ما حدث مع النائب البرلماني. في حالة التلبس طبعا هنا يتم اتخاذ الإجراءات القانونية المعمول بها في هذه الحالات أو في مثل هذه الحالات ومتابعة المعني مباشرة، طبعا مع قيام الإجراءات المعمول بها. من بين هذه الإجراءات هي أولا لابد أن يكون هناك أمر يعني امتثال المعني أمام النيابات، ثم إصدار هذه الأخيرة لأمر بالتحقيق، ثم بعد ذلك امتثال المعني بالأمر أمام قاضي التحقيق المختص في هذه الحالة. وطبعا دون إهمال ضرورة قيام الهيئة المعنية اللي هي الهيئة القضائية المعنية باختار مجموعة من الهيئات، في مقدمة هذه الهيئات وزارة العدل، ثم بعد ذلك أيضا مكتب الهيئة النيابية المعنية. قضية النائب تعد الحالة الأولى وسابقة خلال هذه العهدة التشريعية، والتي تم بموجبها إيداع المعني الحبس المؤقت، في حين يستقبل البرلمان بغرفتيه طلبة رفع الحصانة لنواب آخرين لدراستها والنظر فيها.